السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. اليوم حبيت نشارك معكم واحد الوصفات اللي انا كنديرهم لوليداتي ملي كتكون فيهم الكحه اولا السعال. يعني ملي كتكون فيهم الكحه كنستعمل لهم هاد وحده من هاد الوصفات وكيلقاو الراحه ديالهم، والحمد لله دائما كنستعمل هاد الوصفات عندي في البيت، ونتمنى انكم تجربوهم ويعجبوكم. بركة الله. الوصفة الأولى اللي هي وصفة أنا ما كنستغناش عليها، دايما كنستعملها لوليداتي لأن المنافع ديالها كثيرة، ملي كتكون فيهم الكحة وكنديرها لهم كيرتاحوا وكيوليو مزيانين. كنحتاج 2 معالق نتاع زيت البلدية أو زيت العود، 1 المعلقة صغيرة نتاع القرفة مطحونة، كنخلطها مع ديك الزويته مزيان، كنضيف لها واحد الرويس اولا 2 رويسات نتاع القرنفل اولا عود النوار، 1 المعلقه نتاع سنيده، اللي بغى يبدل سنيده بالعسل الحره يبدلها، وكنقطر عليها واحد القطرات نتاع الحامض، كنحركها مزيان، كنخلط هاد المكونات كاملين مزيان، وكنديرهم في واحد القريعه نتاع الزاج، كنخليهم كنستعملهم مين كنبغي نستعملهم. كنسخن شويه في المعلقه غير هكا في البوطه، وكنعطيها اللي عندي المريض اللي مريض كنعطيها له يشربها وكيلقى الراحه ديالو. وتاكدوا ان الا جربتوها غادي تعجبكم وغادي تبقاو دائما تستعملوها من تكون فيكم الكحه. الثانيه هي عباره على هاد اللفت اللي راسو بنفسجي، نقيتها وقطعتها مكعبات صغيره، وغادي ندير فوق منها سنيده وغنخليها مده نص ساعه حتى كتطلق لي داك السيرو ديالها. صدقوني حتى هاد الوصفه راها مجربه وراها مفيده بزاف لا لينا ولا الاطفال ديالنا. هي عباره على البصله الحمراء، انا حكيتها والكل كيعرف المنافع ديال البصله، ما غاديش نقول لكم لان الكل كيعرف المنافع ديال البصله الحمراء. غادي نضيف لها واحد المعلقه ديال سنيده ونخليها حتى هي تطلق لي داك السيرو ديالها. واش غنقول لكم، هاد الوصفه هذه راها زعما الصراحه راها رهيبه بزاف بزاف بزاف. ديال الوصفات ديالي هذه البصله من بعد ما طلقات داك السيرو ديالها، اللي يقدر ياكلها هكذا راها زعما مفيده. انا متاكده الدراري الصغار ما غاديش يقدروا ياكلوها، ولكن حنا الكبار نقدروا ناكلوها لان الفوائد ديالها لا تحصى ولا تعد. وهذا السيرو ديال اللفت، ها نتوما كتشوفوا جا بحال السيرو، يعني هذا راه غيقدروا الوليدات يشربوه لانه حلو وفيه واحد الطعم زوين. وهذه الزويته اللي درت فيها القرفه والحامض والقرنفل حتى هي راها صحيه بزاف. وهذاك اللفت انا هاد اللفت انا كناكلو هكذا، يعني حتى وليداتي كياكلوه هكذا، يعني يقدروا ياكلوه بحال هذا الشكل هذا بحال التفاح، كيعجبهم بزاف. ايوا هادو هما الوصفات اللي عندي، نتمنى ان يعجبوكم وتجربوهم وتردوا عليا ان شاء الله، والله يشافي الجميع. يعجبكم هاد الوصفات اللي قدمت لكم اليوم ما تبخلوش عليا بالتعاليق وديروا اشتراك، طق على الجرس وما تنساوش جيم باش يوصلكم كل جديد، وبالتوفيق.